وطعون وطعون لا ذغذغت ريح الجفا للمشاريق تحمي حنايا وغيث من كل مظلوم وترفع قدرهم فوق رؤوس الشواغين ما دام عيونك تنادى عيوني لو ان الناس عنك يعذبوني ولا مثل الغلا بين الحنايا وعلى فرقك تتعب مظنوني رواني غيثك شوفي ربيعي شوفي بالجافة كثرة طعوني ألا يا عذلي القلب يكفي على طارية قوم اتركوني علينا الهزيمة غيث البطولة ما بها أي تخمين والحر ما يقبل علينا الهزيمة يوم التقى الجمعين بين الميادين سيف شهر تحمي حنايا وغيث من كل مظلوم يا الله صباح الخير يا العزوف صباحك الله بالنور أشوفك تلم حالك وين تمشي أمشي للدرب اللي كتبها لي ربنا يا العزوف احملني معك تراني ما علمتك بالثالثة اللي ما سويها وش هي؟ أنا ما رافق أحد أبد يا لخو ترى الحرة ما يغير أصلها زين وجهها سلم عليك وش تفيد النصيحة بعد فوت الفوت يصبحك بالخير هلا يا عمة تعلم عن هزة رد بعون الله شلون شلون يا عمة والنهار كل الليل
توكلي بالله يا بنيتي ولا تخلي فالك يسبق القدر. لحد ليه يا عمة حزينة؟ الموت وخذ الغيث ولد وشيمة. ما عرفت الحسرات ولا قلبي في يوم التعب، ولا حسيت بالخشع حب الظلم. شلون تجي وتروح بلمح البصر، تترك ذكرى توجع القلب. قوم خذ روحي وقوم اضمك. قوم يا ولدي، قوم يا الغيث، توكل على الله يا وشيم وشد حيلك، لا زيد القلب حزن ترميه بالجبر. الله اللي خذاه ما حنا اللي خذيناه. لميتم بالصحر لجلي وجع قلبي يا مبارك. لمه نصيبه يا وشيم، ويدي كانت مرسولة القدر. خلنا ناخذه للربع نصلي عليه وندفن. لا لا لا، أنا أشدك بالله، خلي العيال تخاف من الموت. توكل على الله يا وشيمة. الغيث حي، الغيث حي، حي، ما هو ميت، الغيث حي. سبحان الله، سبحان الله. الغيث حي وشيمة، حي. وش هذا؟ وش خلت منك الذئاب؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم. عليكم السلام. وش السالفة يا مبارك؟ حي يا شيخ، حي. الله حيانا به. سبحان الله، سبحان من يحيي العظام وهي رميم. يا شيخ، أم عناد، تفرحون للغريب وتنسون القريب؟ وش تقصدين من الهرج؟ هالزع ما رد من ليلة أمس، من ساعة ما سكتت الذيابة، ويا خوف يكون عشاها. مين هذا المسكين؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. الله معك. وش في يا شيخ؟ هزاء ما هم بين له أثر. لا إله إلا الله، ما جاه الموت إن شاء الله، وكاد الدرب أخذته العرب هان ولا هان. ما
فارس ما يروح مع الريح، ويكاد ما سلم من الدروس. ضاع العمر ولقيت بدرب أحزاني. وكلي الله يا الشيخة، وانت اللي تردينا نزلينا. والنعم الله، النعم. يموت الحي والوله بالقلب ما يموت، والحزن العشق دوم بابه، والصبر مفتاح الجرح مسكوت، لو بلف سهم الوجع صاب. الله يقوي يمينك يا شيخ جابر ويرشدك للحق دوم. آمين. أقول يا شيخ، قول أشوف عيالك دوم لازمين مجلسك. اي بالله، ودي اياهم يتعلمون شلون يشوفوا وجه الشيخ قدام ربعه. ونعمل وجه. اي بالله نعمل وجه. يبا قم سلم على عمك الشيخ. قم. يا هلا يا هلا يا ذكر الله، يا ذكر الله، يا هلا بولد اخوي، يا هلا يا ذكر الله. بارك الله فيك، بارك الله فيك يا شيخ جابر. السلامة هذيك أمي قفت والعين تراعيها. يا ويلي يا أمي يا ويلي. عجلي يا عم عجلي، وشي ما توجه. مبارك نتركنا لوحدنا يا أمي. لكن يا عم توكل بالله، توكل بالله يا حبيبي. الحقيني يا عم. وشيمة علامة يما. بطني بطني لا يهدى ولا يسكت. هزي تمدد تمدد يا حبيبي. ما انا قادرة يا عم، ما انا قادرة. على مهلك، على مهلك يما، على مهلك، على مهلك، على مهلك. لا تخافي، لا تخافي يما، لا تخافي، لا تخافي يا حبيبي. يا شيخ رماح الصبر عين العقل، قويتنا وعيلها ما لهم زول ينشاف ولا ظل نتبع اثره، وهي كانت بينكم. يا شيخ اقول اللي قلته ومزيد، خويتكم طلعت من هان وبوجهها الغضب، واخوي رفوع لحقها يردها، لا هي ردت ولا هو رد. زين نلحق اثرهم من صغيرنا لكبيرنا، وان كان بيه تقصير من يمكم حنا ما نقصر بيكم، حنا ربع الشوايف. وحنا ما نقصر بعد، ونقصر الشر ان جانا، لان تلاع الشيطان اللي يعمل قلوب سواد الليل، لان تلاع الشيطان. وش السالفة يا عم؟ وش هي بليوتي؟ وكاد حوفت لذيابة شالت عنك خوفة نايمة بحشاج من سنين فايتة. ما قلتي لي وش هي بليوتي؟ قولي فرحتي انت حامل يما. وش قلتي؟ انت حامل. وشيمة وشيمة وش قلتي يا عمّة؟ قلت انت حامل. ايه حامل. زغرتي زغرتي يما. انت حامل يما يا حبيبي. يا سلون عن الغلا
مين بالقلب يسكن. هذا القلب ما غيره بالحشا يسكن. وش أسمي؟ شلون أحمله؟ شلون أحممه؟ شلون أضمه؟ رمّة؟ أي قولي لي يا عمّة، ليه أحس بالخوف بقدر الفرح الحين؟ قولي لي يا عمّة، وش أساوي بروحي لجلت أهدب بعد البشارة؟ ما تسوين شي يمّة غير إنك تشكرين وتحمدين. شكري لك يا رب. تعب البيت ما تشلين همه. زين زين. مبارك الحين. فوت جاي يمه. دوم غلبك معانا يا عمه. ما بها غلبه. تسلم الغاليه وتسلم اليد اللي تداويها. قولي لي يا عمه وش بلا؟ العلوم من الوجه تنشال. أسك على لساني واروح يم عناد والتهزاء أسلم عليك. العمة قالت لي شيء ما فهمت عليها. تقولي شايل العلوم تكسر الظهر وشيم. أشيل العيل اللي يسند ظهرك يا مبارك. وش قلتي؟ ما فهمت. ولا أنا فهمت. شلون حرمة مثلي حشاها عيل يم؟ حامل مبارك علامك يا بعد عمري. أحس روحي وقعت من أرضه صرت برض ثانية يا وشيم. تراني نزلت على نفس الأرض يا بعد عمري. حامل. اسمعي أريد عيل يشبهني. ها عيل يشبهني. أريد أسميه يا فرحة القلوب والدمع تنهال. شلون يلتقي الحزين والفرح بي؟ ما جمع مطار العين بكل الأحوال إلا خفوق ما جابت العين طاري. قوت يا وصايف يا جدة. تعجي يا حبيبي. تعجي يا حبيبي. عمه اشوفك فرحانه بيعلوم عن هزاع. يرد بعون الله. يرد ان كانت خطوطه تدب. عاد ويش العلوم اللي شالها ما بسمج ما بيها وجه هزاع؟ الخير البيت وشيمة. وش الخير اللي يجيبه الغيث لوشيمة؟ تعال يمه اقعد هان.
خلاص الله يا مبارك نشوف لك عيل يحمل اسمك. الله يسمع منك يا شيخ جدول. وش السالفة؟ وش سالفة الخيول النافرة؟ الحق عم الشيخ رميح الذيب يحوفنا. جو الحوافر خيالنا الغاب هزاع ما تغيب عزايمنا. الفزعة يا رجال الفزعة. الله حي الفزعة يا رجال عليهم يا رجال. الفزعة يا رجال يلا يا رجال رجال عليهم. يحن غلبا يا قلبي خالي وزيد بالغرب ليالي لا شوقي عند ولا غم الجبال ولا رغد العيش بنفساتي والي يشد الخيل ساعة الرحيل وترحالي ويموت من لا تبعين أتالي صبر السنين علي من أيامات والي وهجر النفس معصوم والحب بي هل يغزب الليل؟ أو لا؟ جيتهم يا العرب جدوع وشيمة درجان هل تردون لو حفر جدوع قدامكم؟ حتى كرميح الخاسي ديرة الكريمة ما تنهان ولا تنضام. وانا العزوف اخو وشيمة العزوف. جيت للموت برجلك توب وشيمة توب وشيمة هشم ابو خشومي خسيت وخشبك لترابها مداس جيب لي اياه. اذبحوا اذبحوا جيبوا من اللي يجيب لي اياه؟ من اللي يذبحه ويجيبه؟ عليهم يا رجال العزوف كفو رد لنا البياض وسد بينا غيبة الفارس. العزوف نسيبي يا شيخ
نسيبي اللي يسند ظهري ويرد وجهي. وين العزوف الحين؟ والله ما ادري، العزوف يطلع من الظلام مثل عادته ويرد للظلام. الحمد لله وسع سماه. خلاص الحين ودي اصير خال. الله يعطي وما يمن يا اخوي، تسلم يمينك. من الحريم لها طول رقبتي الحين. انا روحي فداك يا خيه. يما يا قلب امك، تعال يا حبيبي تعال. من هذا العيل؟ ولدي اللي ما شاله بطني. تعال يا ولد. انت وش اسمك؟ الغيث. ومن هم هلو يا وشيمة؟ لمه مبارك من فم الموت، ساعة للموت خذ أمه. يا حزني عليها. اقعد يا أخوي، العشاء صاير. وين ما نترك سد البرية يا وشيمة. سلم عليك والسلام يا صلى مبارك. يا أخوي ما قلت لي وش اسمي اللي بالحشا؟ انت تدري ان الخال والد. ان كان عيل سميها الخير، ان كانت بنيه سميها عنايا. سلام عليكم. بمان الله. عنايا ويلي يا عم الجرح غميق ومدواته ما هي قدرتي. يا جهد البلاء يا جهد البلاء. الحين وش اساوي؟ أرجال ودها الزاد ورميح ود العلاج. ابوك بيه؟ لا لا لا، هي زينة أعالجه وبعدين أبوك بيه. إيه رميها أخوي. يا ويلي عليك يا الغيث، ما ظل لك شي غير هالمنديل. علمنا الحين وش هي حاجتك؟ حاجتي ما هي قضوة ولا هي شكوى، مير حيرة. من عن الشور بد تخص ولا تعم؟ تخص الشيخ تخص، لكن يجوز بعد الهرج تعم العمومة كلها. قسيم بيت الشيخ جابر، سود الله وجهك يرفوع يا كثير العجل. وش اللي سويته؟ تقصد الشيخ ما لنا عنده حق؟ اسمع يا قصيم، ضم السالفة بصدرك، قول للناس نسيبنا لحق خيتي، لأنه بعض الناس لسانهم يسبق حصانهم. زين الشيخ زين، سلم عليك. بأمان الله.
هذول الناس اللي يسكنون الجبال الوعرة. تنوح المسكينة والبخت ضايع وهمها منثور بين الصخر والرمل، راح العظم من خيرة الأضرع وخل سواد ما منا حمل. بسيطة يا عرب شدوح، بسيطة. يموت الفارس فيكم ويكفيكم عليه حفنة دموع. بسيطة بسيطة، وأنا وصايف والأيام بيننا. هاي الأخو، الحين ما سمعنا جواب منك. الجريح رميح الذي ايه، ترى ان كان عايز كشفها انت تدري وش طولك. ايه مالي رجب هالدنيا الا حرمتي، توهت الدرب بثوبها عيل يصيح. زين ان كان عايز كشفها ترى نقلب لك الارض عليهم. زين هات الماء. ابشر. نطحن الوقت خبز للصبر واكل. وين دربك الحين يا ام الهزام؟ هو يا عمه وصايف، وش جابك بعد ما الليل؟ من اللي فيني يا عمه، العرب نسيوا هالزاع ونسيوا هلو. للناس حاجتها يا بنيتي، وظنهم بيلوذان ولها مثل ما تعودوا عليه بفزعات الغربة. يلوذ من يا عمه؟ من نصيبه معي ولا نصيبه شيمة مع مبارك؟ وصايا يحد هرجت يما، النصيب صار وخلص، وشلنا بثوب الزمن نقلب الحين ونلبسه. من اللي فيني يا عمة، من اللي فيني. قولي لي يا عمة، أنا الحين شنو؟ زوجة؟ أرملة؟ شنو يا عمة؟ أقول أنا شنو؟ ما أدري وش أقول، وش أقول؟ وين دربك الحين يا هزام؟ وين خداك الدرب يمه يا هزام؟ العوافي يبا يا عفيف. شو علامك يا ابوي؟ اشوف خاطرك متكدر. المراح يبا الحلال ينقص بي، وكاد بيب المتشان ذيب يقنص يخنص. زين يبا، الليلة هجيب لك جلده. عافية، انت تجيبين الذيب يا يبا؟ ايه يبا أنا جيبه، أنا ومن يطلع معي. وش رأيك يا العون؟ الصواب عند الشيخ. الصواب يا العون، أنت وعذوبة ما بي مثلكم بالعرب كلها. جت الحنايا مثل ما طلبت يا وليدي. حنايا بدمي يبا. الدم ما يجمع القلوب يبا، ما يجمع القلوب. غير حنايا ملها بالدنيا غيرك، انت كل من لها. خلي الغيث يمشي، العزوف ما ينتظر احد. نمشي الغيث. مثل ما تريد يبا. رجلي صب الدمع بجوف العين، ما يسيبها على الخد يندار.
انت علمتيني يمه. الحقوا يا مبارك، الحقوا وخذ روحي بخطاوي، اعطيه منديل امه يا مبارك، تراه كل اللي ضل له. بامان الله. يا وجع قلبي عفراقك يا الغيب، وجع قلبي عفراقك يا وليد. أبوها العزوف. يا هلا مبارك. والله بسماه لولا الخوف من العيبة ما سعينا للغيث بهالغيبة. أدري يا مبارك، أدري وش اللي يدور بصدرك، لكن كل واحد منا له نسوب من الخوف. الخوف منه عليه حناية تكبر يا العزوف، وخاف يكبر ما بينهم. أدري مير هروبك من قدر يردك لأول دروبك، وردوا القدر تكون القلوب مسكوكة عماضيها ومفتوحة لحاضرها، أو ناس فجراحها يا مبارك. خلينا نمشي، بلغوا شيمة سلامي وعتبي وملامي. زين، بأمان الله. الله معكم. منديل هلك الغيث، حرص عليه يبا. يلا مش مع خالك، الله معك. ما روح إلا لين أطلب وجه الحناية يا ولد. وشيمة، وش سويتي؟ قصري حسك يا عم، سويت اللي تساويه كلهم. شلون ترمينا ولدك الغيث مرة ثانية للغربة؟ آخ يا عم آخ، أخاف من وجع أشوفه ومداويه. الغيث يشوف الدنيا بعيون حنايا، وتخليه يشوف الدنيا بعيون الغربة. يا عم قلبه وقلبها ما يفرقهم إلا الفراق. أنت ما تخافين من قلب الغيث، أنت تخافين من نسبه. يا وشيمة، الغيث، الغيث يا وليدي، الغيث يا أمك. زينة لحناية تنام، تراها ما تدري بوجع الولد. ما تقولها، تراها نامت على وجعها. ندي بوجهها يبا وما صحيح عفرك ثاني. ساعة يلا يا الغيث، يلا صوتك روحك يا حناية. يلا يبا، العزوف له مواعيده اللي ما يتعداها. يلا الله يسامحك، يلا الله يسامحك، يلا يبا الله يرضى عليك يا وليدي، الله يرضى عليك. آخ يا وجع قلبي عفراقك يا وليدي، وجع قلبي عفراقك يا أمه، وجع قلبي عفراقك يا ولدي. رديت للفلا وما بيد الحال، وصكيت عوجع مرهي من سنين، إن كان شوق الصحاري سحبني لدرب سهي،
تراه ذبالي وبالحزين جازين يا قال إن كان بيكم من يركب الخيل هاتوا سبي وخذ عروقي من شراييني. تقول الصحيح يا عمة؟ العزوف شال الغيث وخذه معه؟ وصايف شاله من عربنا مهو من قلوبنا. المهم هو هانا الحين أشوف الفرحة تنط من الوجه. وصايف أدري إنك تكرهين وشيمة مير، ما أدري إنك تكرهين غيثة. اسمعيني يا عمة، وأنا بعد أدري من تكرهين من تحبين. أنت عمرك ما حبيتيني مير، تذكري عناد ولد هزاع ولدك الله يرحمه اللي القوم نسوه يوم طلع يدافع عن حريمهم ووقاد الذيابة كلت الحمو. تذكري. وين تروحين الحين؟ ودي أرد ولدي لحضني، ما ودي يظل عندي مبارك، ما ودي ولدي يقع مثل ما وقع أبوه من قبل. والباقي عندك. حساف حسافة عليك يا ولدي. كنك تحسب وحشة بهالمكان. آخ يا خال، حن لفراشي. فراشك؟ ليه؟ وش بيه فراشك يعني ما هو موجود هذا؟ وجه الحناية شوفه قبل ما نام. ايه تحن لخيتك يعني؟ ما هي خيتي،